السلام عليكم بنات، صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. ماشي غير البنات، حتى الدراري مادام تتبعوني في القناه ديالي تنقول لكم مرحبا والف مرحبا وشكرا لكم بزاف على الكومونتير الزوينه ديالكم وعلى الدعم ديالكم. اليوم جبت لكم واحد لاغوسيت الاغلبيه ديال الناس طلبوها ليا وكنتمنى تعجبكم، وجبت لكم بالتدقيق ان شاء الله باش تجربوها وتنجح معكم. والمقادير كالتالي: فيها 500 غرام ديال دقيق الحلوى يكون نوع جيد، فيها 60 غرام ديال السنيده، 15 غرام ديال الحليب بودر، 30 غرام ديال الخميره، 10 غرام ديال الملح، 10 غرام ديال العسل، بيضه، 200 غرام ديال الماء، 100 غرام ديال الزبده، وعندنا 250 غرام ديال الزبده فيلطاج. غنبداو على بركه الله. غنديروا الدقيق ديالنا في العجانه، ولا ما عندكمش العجانه تعجنوا بيديكم بحال غنزيدوا عليها السنيده ونيدو والخميره والملح، غنزيدوا العسل، ونزيدو الزبده صافي، ونطربوه مزيان، تعجنوا مزيان. هاد المكونات يتعجنوا مزيان. من بعد غنزيدو بيضه ونخليهم يطربوا مزيان ماشي يطربوا، يتعجنوا مزيان. من بعد ما تخلطوا المكونات كلهم مزيان، دابا غنزيدو 200 غرام ديال الماء. المهم الماء على حساب الدقيق، واش تيتجمع دغيا واش لا، المهم على حساب البنات. من بعد ما تعجنات، المهم راه كتجي قاصحه، ونورمالمون خصكم تخليوها قاصحه باش تنجح معاكم لي بتيت ثاني ينجحوا معاكم. المهم ها هي انا نجبدها. دابا غادي نخليها ترتاح مزيان وتشوفوا معايا الفيلطاج. من بعد ما خلينا العجينه ترتاح، دابا غناخذ الزبده اللي غادي ندخلوها في العجينه باش نديرو الفيلطاج. المهم هاد الزبده انا ديجا كانت عندي، كنت صوبت لاباط فيتو شاطيه، غنخليها شدة، يعني غنصايبو بها ان شاء الله لي فينغازغي. Of our paths, feelings part our ways, keeping us close but estranged now. Dreams holding us closer, meadows of our youth, 107 days. من بعد ما تسرحات، دابا غنحاول نقادو دوك الجناب باش نعاودو عاوتاني نسرحوها. باش يجيونا دوك الجنيبات الخادين. بحال هكا. خلينا هاد البلايص باش تلقى الزبده فين تطلق بحال هكا. من بعد ما سرحنا الزبده على هذا الشكل، دابا غناخذوا العجينه اللي خليناها ترتاح. غنديروا شويه ديال الدقيق باش ما تلصقش،
وحاولوا ما تكثروش الدقيق باش تنجح معكم العجينه. من بعد ما سرحناها على هذا الشكل دابا غندخلو فيها الزبده. نديروها في الوسط بحال هكا. نجيبو هاد الجنب هكا وهذا هكا، نحاولوا نسدو على الزبده ما تبانش. صافي على هذا الشكل. وهاد الجناب حتى هما نجمعوهم. والجنب الاخر حتى هو نجمعوه. من بعد ما جمعنا العجينه على الزبده غنقلبوها. صافي دابا ونبداو ندلكو. هو الاهم هو هذا الطرف هذا اللي محلول يكون لهاد الجهه، وهادو هنا هانتوما راه مسدودين، وهاد الجنب الاخر مسدود، وهادو محلولين. اذا هادو اللي محلولين غادي ندلكو في الجهه ديالهم بحال هكا، ما تدلكوش هكا باش ما تخرجش لكم الزبده من هاد الجنب. هادو محلولين ما تخرجش لينا منهم الزبده حيت ديجا هما محلولين. صافي تندلكو على هاد الشكل. من بعد ما دلكناها مزيان دابا غنبداو الفلتراج بحال هكا. الفلتراج غادي نجيبو هادي من النص بحال هكا، على هاد الشكل. هذه الاولى الفلتاج الاول. دابا غنديرو الثاني. هي نورمالمون فيها غير 3، ماشي بحال لاباط فيوتي فيها 6. هذه لي فينواز غير فيهم غير 3 ديال الفلتاج. اذا درنا الاولى دابا هذه الثانيه. من بعد ما سرحناها بحال الاولى غنعاودو عاوتاني دابا بحال الاولى. نجمعو هذا بحال هكا من النص، تكون في النص. نعاودو نديرو فوق منها، ولكن خصها تجينا في النص باش ما تبقاش العجينه خاويه من الداخل. نعاودو دابا الاخرى وهي الثالثه. من بعد ما دلكناها مزيان بحال هكا دابا غندير نعاودو نطويو الطويه الثالثه. دابا نجيبوها في النص بحال هكا. صافي وهذه هي الاخرى والثالثه. دابا غنقسم معكم العجينه باش تشوفوا
الصورة قرعتي يبان. ها هو هذا هو الفيلطاج. دابا صافي غنصاوبو نيشان لي بتي بان. من بعد ما سرحناها دابا غنحاولوا نقادو الجناب. وهاد الجناب خليهم مسرحين بحال هكا، ما تجمعوهمش. دابا غنقطعوهم متساويين، غنحاول بحال هكا، غادي نعبرها بصبعي. المهم كنعبر من هاد الثنيه للصبع بحال هكا. صافي هما مقادين. دابا غنمشيو نيشان. غنديرو الشكلاط، غنثنيو ونوركو بحال هكا، نوركو بصباعنا. واللي بغى الشكلاط يكون زايد فيهم عاودوا ديروا الشكلاط في الدوره الثانيه. صافي وبقاو غاديين بحال هكا. هنا غنلصقو بالماء ونوركو شويه. صافي وهو نعاود تشوفوا معايا. غنوركو بحال هكا مزيان، ونعاودو نديرو الطرف الثاني ونوركو مزيان ونمشيو بهم بحال هكا. ما نوركوش فاش نكونوا كنروليو، نمشيو معاهم وصافي. نديرو الماء ونوركو بحال هكا مزيان باش ما يتحلوش. دابا سرحنا الطرف الثاني حتى هو، غنقادوه في الجناب باش نديرو شكل اخر. داك الاول درناه مربعات، وهذا غنديروه على شكل مثلثات. غنحاولوا نقسموه من النص. بحال هكا. دابا قسمناه مثلثات حتى هذا النص الاخر حتى هو غنقسموه بحال هكا على شكل مثلث. وهذا غنشدوه ونقسموه بحال هكا، نجرحوه نديرو فيه الشكلاط. صافي على هذا الشكل. نديرو فيه الماء حتى هو بحال هكا. ها هو. ندير معكم شكل اخر. نضغطو مزيان صافي ونروليو بحال هكا. نديرو الماء باش يلصق مزيان. هذا غنديروه بلا شكلاط،
هانتوما بحال هكا. على هذا الشكل. عندنا هنا بيضه وغنديرو معها شويه ديال الحليب باش غادي ندهنوهم من الفوق. من بعد ما دهناهم كيف قلت لكم البيضه والحليب، دابا غنخليهم يخمروا. منين غيطلعوا في الخميره غنعاود عاوتاني ندهنوهم وندخلوهم للفران على درجه 180 درجه. البنات من بعد ما خمروا لي بتي بان غادي نعاودو ندهنوهم بديك البيضه مع الحليب وندهنوهم غير بشويه، ما توركوش عليهم، غير من الفوق وبشويه. من بعد ما دهناهم غندخلوهم الفران، نشعلو غير لتحت، نشعلو لتحت والدرجه غادي نديرو 180 ونخليوهم يطيبوا. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لي كرواسون ديالنا. كنتمنى تجربوهم، جاو زوينين بزاف وهشاشين. انا غنقسم وحده باش تشوفوا معايا الشكل من الداخل ديالها. ها هو الشكل، كلها محلوله وهشيشه وزوينه بزاف. تنتمنى تجربوهم، والله ترى رائعين بزاف بزاف بزاف.